شو كريمو؟ لا إن سدت نفسك على الحديث. والله بعرف إنه الحديث بسد لك نفسك لك أخي، كل يوم بجيبك وبعزمك وبفتحه. أنا بشو غلطت؟ لا تعال فهمني أنا بشو غلطت؟ مشان أبوه؟ الله يطول بعمره، إن شاء الله بياخذ من عمري وبيعطيك. شو بقى؟ بس أبوك بالمنطق يعني، إذا عاش اليوم ما بعيش بكرة. لك يا كريم افهم، بعدين علاتي أنا وياك وأخواتك والوضع بالبلد يعني ما بيسمح إنه نستفيد من البيت. بس فهمني نحن على شو منتظرين يعني؟ ما بعرف شو عم ننتظر، ما بعرف، بس أكيد ما في واحد من بيناتنا منتظر إنه أبوك يموت لا سمح الله. لا طول بالك ها، ما بسمح لك النوم. شو لك الهواد يعني؟ أنا بدي يالا أبوك يموت لا سمح الله؟ الله يطول عمره بدل السنة 10. الله وكيلك، الدعوة لما بتطلع من تمه بتسوى الدنيا كلها وما فيها. بس أنا لك أخي عم حكيك يعني شو بيقول العقل والمنطق. بالعقل والمنطق قلت لي، العقل والمنطق بيقول لك إنه فوق ما لنا تاركين أبوك لحاله بالشام، وكل واحد فينا ملتهي بحياته، وكمان نحمل حالنا ونروح نبيع البيت اللي قاعد فيه وماويه. هذا هو العقل والمنطق بالنسبة لك؟ لك أنت شو عم تخبص؟ يعني أنا بدي بيع البيت وزته بالشارع مثلا؟ لك يا حبيبي البيت اللي قاعد فيه أبوك إذا بينباع بجيب 6-7 بيوت بيطيروا العقل بالشام. لك يا بني آدم، أنت عن مين عم تحكي؟ قل لي عن مين؟ عن حدا غريب؟ أبوك وبتعرفه، مستحيل هي الفكرة تفوت براسه. هذا بالنسبة له بيت العيلة، بتعرف شو يعني بيت العيلة بالنسبة لأبوك؟ لك خلص ولو لسه لحالي انت واخواتك هي المصطلحات العاطفيه، بيت العيله وبيت البطيخ. شو يعني بيت العيله بالله؟ انا عيله اساسا. اذا انت هلا بعظمه لسانك عم بتقلي انه كل واحد عايش لحاله وكل واحد لاحق حياته، شو بيت العيله؟ بعدين حبيبي اللي بده يدافع عن بيت العيله بده يسكن فيه. فيك تشرح لي استاذ كريم بالله انت قديش لك ما نزلت على الشام وقعدت بالبيت؟ انت بتعرف منيح انه انا لولا الظروف اللي بسوريا هتكفك خلص بلا غلاظة عم تضحك. لك ليكك حطيت ايدك على الجرح واعترفت. الظروف بسوريا ان شاء الله بفكرك الظروف بسوريا بتتحسن. لك وحياة مين خلقك وجمعني انا وانت على هالطاوله سوا 10-15 سنه ما بينعاش لا بحلال ولا حرام. فؤاد بعيد الشر. لك اخي بعيد الشر، لك اخي ما حكينا شيء. بمشي والله العظيم بمشي. فهمني لا تمشي، انا اللي عم بعمل الظروف بسوريا. شو ما عم تسمع اخبار انت؟ عم بسمع. ايه خلص شو بدنا نكون ناطرين يعني؟ شو بدنا ننتظر؟ الو قدران تحكي؟ ايه في اشوفك الليله؟ ايه ممكن. لكن اعمل حسابك بعد الاجتماع بنطلع سوا. طيب ماشي. يلا باي. مع السلامة. شو بالظاهر عم تخون لك كريم؟ بلا سآلة وغلاظة وخفة دم. بتعرفني ما بحب هذا المزح فؤاد. فشرت بعينك. مين قال لك اني عم بمزح؟ اللي قال لك اني عم تخون؟ كريم انا حافظك بصم حبيبي. ليك هلا اذا مفكر انه لينا ما حاسه عليك انا بكون مالي مشتلق يعني؟ حبيبي هذا تبعك، الله وكيلك. انا بعرف مع مين عم تحكي من نبرة صوتك على التليفون وبعرف شو طبيعة العلاقة. بكل الاحوال خلينا نلغي هذا الموضوع هلا. صحيح شو بدي اقول لك؟ الست ريم شلونها؟ بظن كنا عم نحكي بموضوع البيت مو هيك؟ ايه والله كنا عم نحكي بموضوع البيت. ايه سيدي خيو انا راح اروح احكي مع سامي بيك، انت عليك براجي. لا الله يخليك، اعفيني اني انا احكي مع راجي. لا الله خير. خلص خيو اعطيني عنوانه لراجي انا بحكي معه. خلص انت احكي مع سامي، واذا قال لك اوكي بظن انه راجي ما عنده مشكلة اذا كلكم اتفقتوا. ماشي خلص. شو بدي اقول لك؟ الست ريم شلونها؟ عليك ليك شلون بيتلمق الاولاد الصغار. فؤاد قلت لك ما بحب هذا المزح، عد لك اياها 100 مرة يعني؟ لا خلص انا حافظك بلا مزح. تشيرز. سئيل. تشرفنا اهلا وسهلا فيك.